بان هناك موقف ديال الرجاء وجيش ملكي. الان كتشوفوا المحلات الان يعني شنو السبب، شنو الاسباب؟ كيفاش احكي لنا الصورة، كيفاش دار الماتش، كيفاش البداية ديال هذا التكسير ديال الزجاج ديال القهوة ديالك ديال السيارة ديالك؟ الاسباب راه معروفة، لانه الاسباب راه معروفة، لانه ال terrain ماشي الموقع ديالو هذاك. نعم. الموقع ديال ال terrain اللي كاين وسط ال centre، وسط centre-ville، ماشي بلاصة ديالو هذيك، لانه وقت ما كان هذا ال terrain وسط ال centre ديما تيوقعوا المشاكل وديما تيوقع هذا الشيء. alors خصهم يديروا، الحكومة دير شي حل وتحيد ال terrain من وسط ال centre. وسط ال centre. ما يبقاش ال centre هنا، ماشي بلاصة ديالو. الحكومة خصها دير شي حل تحيد هاد ال terrain من وسط ال centre-ville. بالنسبة كنلاحظوا بان هناك صاحب مقهى، كنلاحظوا هناك تكسير الزجاج تقريبا، يعني واش كتشوف صراحة الرياضة الان ادت اليوم يسمى تكسير الخسارة من حيث عندك مسير المقهى، كيفاش كتشوف هاد الاجواء؟ هاد الناس ماشي عشاق ديال الرياضة، ماشي جمهور ما والو. هادو ما عندهمش مستوى كاع ديال الرياضة. هاد الناس ماشي في المستوى. اللي كون كانوا رياضيين ما غيديروش هادشي. هادو تيهرسوا الممتلكات ديال الناس ويهرسوا الممتلكات ديال الناس، راه ماشي معقول. ماشي معقول. بالنسبة تقريبا دخلوا لك، يعني واش كنتي حاصل كيفاش؟ لا، حنا كنا جالسين في المطعم تدخلوا وجبدوا الماس وجبدوا السيوفه. شحال تقريبا من واحد فيهم؟ راه كاينه ما عرفتش 3000 واحد ولا اكثر. مسيره دايزه. وخداو الناس التليفونات ديالهم، خداو لهم فلوسهم، خداو لينا، بل انا خداو لي انا الفلوس. تقريبا شحال تقريبا خداو ديال الفلوس؟ خداو لي 20000 درهم. 20000 درهم من الجيب ديالك؟ من الجيب ديالي. يعني كان جمهور بزاف والبورطابلات وكلشي. كلشي يعني. ما شاء الله. هرسوا لكم الطوابل، داو شي طوابل ولا شنو؟ لا، هرسوا الزجاج وهرسوا داكشي وعطيناهم داكشي وقلنا لهم خذوا فلوس وسيروا بحالكم. سيروا بحالكم. بالنسبة للسيارة ديالك تقريبا شنو اللي وقع فيها السيارة؟ السيارة واقفة وتبقاو يهرسوا فيها، ما هرسوش ديالي، راه هرسوا شي 150 سيارة. شحال تقريبا من السيارة تهرس تقريبا؟ تهرست شي 150 سيارة. 150 سيارة. donc شنو كتقول للمسؤولين؟ حنا تنطلبوا المسؤولين بانه هاد البلاصة اللي فيها ال terrain ماشي ديال ال terrain، خصو يتغير ال terrain من هذيك البلاصة. اش كيسمى هذا الشارع هذا؟ هذا محمد ديوري. محمد ديوري تقريبا. يعني اول مرة في التاريخ ولا؟ اول مرة طرات لينا هذا الشيء. ما كانش هذا الشيء ما عمرو طرا لينا. 5000 واحد جاية بلا امن بلا يديك الله يخليك. بغينا نعرفوا منين نزلوا هاد الناس وكيفاش جايين وما سيق لهم حتى واحد الخبر. صعيبة. صعيبة شوية. الله يصاوبوا صافي هادشي اللي كاين. وبالنسبة لك يعني هاد المخلفات واش ما اثرتش عليك نفسانيا؟ رانا حفظني الله، انا راه مريض بالقلب وراه حفظني الله. انا دابا اش باقي تنهضر معاك واش هداني خلعه داكشي، بحال شي حرب، بحال شي نهب، بحال افغانستان ولا العراق، بحال الارهاب. الارهاب هذا هو الارهاب. راه هادو خصهم اشد عقوبه هاد الناس. خصهم عقوبه كبيرة هادو. بحال شنو العقوبة مثلا؟ خصهم عقوبه لانه هذيك النهار داروا بحال هكا شي فرقه وعطاوهم شهرين د الحبس وطلقوهم عاوتاني. ما خصهمش يطلقوا هاد الناس هادو، خصهم عقوبه، خصهم يدوزوا جنايات هادو، لانه هاد الشيء اللي داروا الممتلكات ديال الناس وهاد الشيء اللي داروا وهاد الشيء هادو خصهم يدوزوا جنايات، خصهم يتعاقبوا اقصى عقوبه باش يضربوا بهم المثال واحد اخرين. خصهم تردعوا. خصهم يتردعوا. يعني صافي دابا ما كاينش طريقه جديدة طرحت من ناحية الامن، من ناحية هذا، واش كاين شي طريقه انت دابا الضحية ديال دابا؟ كاين واحد الخطا اللي طرا، وهو كانوا غادي ينزلوا، ركبوا في الرباط وكانوا غادي ينزلوا في الوزيز. normalement والامن ديال الدار البيضاء ديال الاحتياط في الوزيز. ناضوا هما نزلوا في كازا فواياجور، وكازا فواياجور ما كانوش الامن ديال الاحتياط، كانوا الامن تيتسحبوهم غادي ينزلوا في كازا في الوزيز. وهما نزلوا في كازا فواياجور وغلبوا عليهم ونزلوا كلهم وتموا جايين ب 5000 واحد. راه بالنسبة ديك الان لو كان الناس يدخلوا عندك، واش بالفعل واش عرفتيهم رجاويين او لا مخلطين ما بين الرباط والدار البيضاء؟ ولا لا، الرباطيين بوحدهم هازين العلامات والشعارات وما تيقولوش انت رجاوي، تيقول لك انت بيضاوي زداف. انت بيضاوي. يعني الناس الدار البيضاء ما داروش هاد الدائرة. لا يعني الناس البيضاوه ما لا بيضاوه حاشا. من خلال انك دابا انت واش لاحظتي بان بيضاوي انا دار هاد لا وداد لا رجا ما تيديروش. لا وداد لا رجا. لا donc شكون اللي وضع هاد الناس هادو؟ ما عرفتش كيفاش هاد الناس. donc جايين من الرباط. ماشي normal هاد الناس بعد. ماشي عاديين. Donc بان بحال الوجوه، بان لك مقرقبين بحال الوجه ديالهم، كيفاش بان لك في؟ واش واكلين شي حاجة ولا؟ باينه، حيت كون كان بنادم normal ما غايديش يدير هادشي. هاد الناس ماشي normal، وكانوا normal ما غيديروش هاد الفوضى هادي. ايوا هادشي اللي كاين. والدراري الصغار كاين 16 عام، 12 عام، 18 عام، دريات معاهم حتى هما. هادشي اللي كاين، الله يصاوب وصافي. الكلمة الاخيرة؟ والسيوف، والله بغينا الكلمة الاخيره، الحكومة تشوف من هاد ال terrain من حالو، تحيدوا منا من هنا من ال centre-ville. هاد ال terrain ما خصوش يبقى هنا في ال centre. Donc ال terrain خصو يتباع بلاصة اخرى. وإلا كان شي ماتش بحال هكا يكون تعزيز الامن ويكون الاحتياطات كثيرة. كثيرة. من ناحية الترامواي سواك تهرس حدا قريب. ما شفتوش. ما شفتيش. ما شفتش. شارع محمد الخامس تا هو سمعتهم دخلوا عليك العنود وهذاك الشيء. هذا هو، هذه الاسباب اللي تهرس هنا الباب راه الزجاجة الاخرى حتى هاد الزجاج راه تقريبا شحال يساوي هاد الزجاج هذا؟ 8 مليون. 8 مليون بالصوت. ما كانت صحيحه هاد الزجاجة كره دخلت. هذيك الشركة هي ما ضربوها. لحمات.